ولكن انطلاقا من المسؤولية الوطنية وتفاديا لتمزيق صفوف الشعب، قررت تجميد أو تعليق القراءة الثانية والثالثة لهذا القانون في جولة الكنيست الجارية. نخ النتن وانهار للشارع اللي ثار، شفتوا أيا حضار الضغط شو بيعمل؟ سيبونا من العادة، خلونا في بلادي وطابور هالقادة، بالله ما هو طول. غلط النتن جابوه شوي حيشيلوه، واحنا عنا الوضع أنيل. لا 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 تفهموني صح، هذا شعري اللي لح، ولو صوتي رح ينبح رح أبقى أتحفتل. الدرس هون وهون، الما سكت ميهون، يا تكون إيدي الهون أو تنمعس أفضل. طبعا حيطلع واحد يحكي لي هم غيرنا، مالنا ومالهم، فخار يكسر بعض، خذ هالمثل والرد، اللي بسنان ومعض بتاكل الأول. شفتوا أيا حضار الضغط شو بيعمل؟ خاطرك.